ويا صباح الخير. طبعا حاليا رايح المحكمة. طبعا حاليا بالبلدية انا. طبعا راح يشيلون قلوبنا هنا مظاهرات بالبلدية، والله ما طابين جو، ما ادري شكو صاير هوسة. ويا صباح الخير. وطبعا حاليا رايح للمحكمة. ويا هلا والله شباب. طبعا كملت دوام ورجعت للبيت، وهسه رايح للمكتب. طبعا حاليا وصلت للمكتب. ويا صباح الخير. طبعا حاليا رايح الكاتب عدل، واريد اروح للحلة على السريع. طبعا حاليا وصلنا النفوس مال بابل. ولا تقل بعد من يوم روح، انت من وحدك نطيت تشبع. وطبعا حاليا وصلت للنقابة، نقابتنا. طبعا حاليا خلص الشغل بالنقابة وراح ارجع البيت. طبعا حاليا بالجراج راح اتغدى واركب ارجع البيت. حاليا راح اتغدى. طبعا رجعت للبيت الساعة 6 وبدلت وارتاحت، وهسه الساعة 9:30. الليلة ليلة ولادة الإمام المهدي عجل الله فرجه، وهسه رايح المسجد السهلة. ويا صباح الخير. طبعا حاليا رايح للدوام. طبعا من محكمة النجف جيت لمحكمة الكوفة. طبعا خلصت من محكمة الكوفة واجيت لمحكمة النجف وخلصت شغله كله، وهسه راجع البيت. طبعا رجعت للبيت وحاليا رايح للمكتب. يملأ الأرض عدلا، فقال يا دعبل الإمام بعدي محمد ابني، ومن بعد محمد ابني ابنه علي، ومن بعد علي ابنه الحسن، وبعد الحسن ابنه الحجة القائم المنتظر. جمعتكم مباركة. طبعا خلصت الصلاة وهسه راح اتغدى واروح المكتب. طبعا كملت غدا واجيت للمكتب. هذا مكتبنا. طبعا حاليا راح اعزل المكتب وراح اروح الجامعة الزهراء لان عندنا اجتماع. طبعا حاليا وصلنا الجامعة الزهراء. لا تنظر للعمر، انظر للعقل. لا، انا مو.